سلام، معكم ياسمينة. مرحبا بكم في نوفيل فيديو في لاشين ديالي. كما كتشوفوا سي اون فيديو اللي هي مبدله على داكشي اللي مولفه كندير. سي اون فيديو فلوغ وشويه اورغانيزاسيون. دونك جافي دي تروك ا فير، دي تروك اجتي اللي خاصني وقلت نديكم معايا. انا دابيتود كيعجبني نشوف سو جونر دو فيديو، دونك جيسبر تعجبكم حتى نتوما. دونك كما قلت لكم دابا غادي نمشي نشري شي حوايج اللي هما خاصني الكوزينه د الماكله وغادي نديكم معايا. يلا هو دونك بروميير ديستيناسيون كانت هي الكزاف. دابا غادي نمشي لاسيما وملي غنمشي للدار غادي نوريكم شنو شريت. دونك انا رجعت دابا غادي نوريكم شنو شريت. ابري غادي نغي اورغانيزي شويه الثلاجه بور اوبتيميزي ليسباس، وبغيت نبدل شويه سيستيم وكيفاش كنخبي على الخضره وكيفاش كنقطع وداكشي كله غادي نوريه لكم ابري. دابا كيما قلت لكم في الاول مشيت عند الكزاف. دونك خديت كفيته غايبان لكم هادشي كونجي حيت قبيله دخلت وخبعتو داك الساعه حيت خصو يخسر. دونك خديت كفته، خديت ستيك ديال اللحم، خديت لي فيلي دو بولي، خديت هاد لي بوليت ديال بولي بفرomage، لا ماشي بولي بوف. خديت طيحان وخديت هاد الكريسه ديال الكفته بحال ديال الهامبرغر. كيمكن لي بيان سور نصوبهم غير بالكفته اللي عندي، ولكن دي فوا كيكون واحد مزروب ولا ما عندوش الوقت ولا فيه الجوع باغي ياكل بالزربه، دونك كيكونوا هادو براتيك. وخديت حتى لا شاركوتري، خديت الوغ هذا شاركوتري بولي بريزيليان كتعجبني بزاف، وخديت بيكون دو فو. هذا كيجي لذيذ بزاف سورتو الا درتيه في المقله قبل، ومزيان بزاف حتى الناس اللي بحال دابا في الكيتو بحالي فيه الشحمه شويه زايده. وخديت بيبروني باش بغيت ندير كيتو بيتزا. من بعد مشيت لاسيما خديت الحليب. هذا هو الحليب سون لاكتوز اللي قلت لكم تناخذ. سي فري كو غالي شويه ولكن ساهل في الهضم اكثر، و اون بليس ناقص السكر. ولكن الا ما بغيتوش تشريوه كيمكن لكم تشريو لو لي داموند، و حتى تيكون غالي، ولكن خصكم تنتبهوا واش زايدين فيه السكر ولا لا. ولكن احسن حاجه هو ديروا لو لي داموند في الدار، وسهل بزاف. الا بغيتوني ندير لكم اون فيديو عليه. ولا كيمكن لكم ديروا بحال دابا تصوبوا حليب الشوفان ولا حليب ديال اي نوع بحال الكركاع ولا الكاجو كيجيو زوينين. ديال الشوفان بيان سور ما غاديش يكون كيتو، ولكن الناس اللي ماشي كيتو اون جينيرال من الافضل تاخذوا هاد الانواع الاخرى ديال الحليب على الحليب العادي. دونك خديت حتى البيض، خديت لا كريم فريش كتعجبني هذه ديال بريزيدون. الي با تري شير بالنسبه لي كريم فريش الاخرين، ما غالياش عليهم بزاف. كدير هذه 14 درهم وبور موا هي احسن وحده. خديت الزبده وخديت كريم تشيز. كناكلو بزاف في الكيتو. الوغ دابيتود كناخذ ديال فيلادلفيا، ولكن هاد المره لقيت هذا ديال بريزيدون اللي ميم شويه رخص من ديال فيلادلفيا وتا هو زوين. وخديت الوغ هاد لا بول دو موتزاريل. نورمالمون كتكون في داك الحك ديالها ولكن تحلي، دونك جو لي ترانسفيري في هاد العلبه هادي، وخصني نسيركها دغيا قبل ما تخسر. كنديرها في لا سالاد، و جو بونس غادي نديرها اليوم وغادي نوريكم كيفاش كنصوب لا سالاد وحتى كيفاش كنصوب لا صوص بيستو. صافي. في التالي خديت هاد بيرلي ناتور سون سكر. ما كيعجبنيش بزاف ناخذ الياغورت هكا ناتور ناكلو بوحدو، ولكن كيمكن يصلح في دي صوص ولا المهم نصوب شي حاجه اخرى. مي ان جينيرال واخا ناتور كيكون شويه زايد في لي غلوسيد، دونك الناس اللي ما باغيينش يكون يدخلوا لي غلوسيد ولا يقطعوا لي غلوسيد من الاليمونطاسيون ديالهم من الافضل بلاش. وخديت المعدنوس والبازيليك باش نصوب لاصوص بيستو. دونك دابا غادي نرجع اللحم للكونجيلاتور وغادي نخوي الثلاجه كلها و جو في تو ريورغانيزي. دونك فوالا انا خبيت الثلاجه. نسيت ما وريتكمش خديت هذا الصومون فومي. دونك دابا غادي نمسحها بالخل، حيت داك الحموضه ديال الخل كتقتل لي بكتيري، دونك بحال كتعقم الثلاجه. دونك دابا جو في تو ريورغانيزي بار كاتيجوري.
دونك فوالا. الوغ درت هنا الفوق لي ياغورت و تو سكي اتارتيني فروماج ولا زبده ودرت لا كريم فريش. هنا كاين لي فروماج ولا شاركوتري هادشي مازال ما عمرتوش. الوغ هنا تو سكي شويه قراعات كبار اللي ما كيتساوش في هاد لي زيطاجير هادو. دابا اللي بقى لي هو الخضره. غادي هذا خص اللي غسلته ونشفتو، خاص ديما الخص نشفوه مزيان ومن بعد ملي تخبعوه في العلبه ديما نديروا دي بابي اسويتو باش الا كان باقي شويه ديال الماء كيابسوربي وما كيخسر لكمش دغيا. دونك باقي لي كيما قلت لكم الخضره غادي نغسلها كلها ونقطعها ونستفها. جو سي ان دي فوا تيقولوا ان الخضره ما خصكش تغسلها على لافونس وتقطعها باسكو غادي تخسر دغيا، مي جو تروف كو سي فو باسكو الا غسلتيها ونشفتيها مزيان وخبعتيها في شي بلاصه اللي ما غاديش يوصل لها الهواء بالعكس كتصبر اكثر. اي اون بليس سا فاسيليت لا تاش تاع لكم الا كنتيو بحال دابا مزروبين ما غاديش عاد تكسو تجبدوا وتقطعوا وتغسلوا، كتلقاو داكشي واجد وساهل فاسيلمون كتصوبوا به داكشي باغيين نصوبوا وما كتعكزوش على انكم تكونسوميو الخضره ولا لي فروي باسكو دي فوا لو فيت ان يكون ما مغسولش كيمكن تقولوا ما فياش اجي نصوب غير شي حاجه رابيد ندير غير لي باط ولا غير الروز ولا فهمتي شي حاجه اللي يمكن ما تكونش صحيه بزاف غير حيت ما عندكش خضره ديجا واجده. دونك انا غادي نوريكم كيفاش كندير وكيفاش تنخبعو. Je sais qu'elle est fait pour la salade, mais je l'utilise pour كلشي الحقيقة و ça marche. دونك بحال مع الخس غادي ندير هادو في هاد الخنشه. انا جوتيليز هاد لي زيبلوك باغ اللي كيتشدوا بحال هكا كيكون مكتوب عليها ساك دو كونجيلاسيون اكياس جميل وغادي ندير معاهم بابي باش يابسوربي الا كان باقي شويه ديال الماء. الطريقه باش كنغسلهم تو سامبلومون كنخلي هاد البانيو والشبكه كنعمرو بالماء وكنغطسو مزيان كنغسلهم كنخويه وكنعاود نعمرو في الاول كندير الماء سخون ومن بعد كندير الماء بارد باش كيبقاو هكا خضر ما كتمشيلهمش داك لا كولور ديالهم وصافي. الافضل تخرجوا لو ماكسيموم ديال الهواء من الخنجر. الوغ عندي بحال دابا هكا لي جو بوس دي بينا وهاد البازيليك كنشيلهم ديجا لافي اي نيطوايي. دونك الا بغيتيو تعاودوا تشلوهم سي با غاف ولكن انا زعما جو نتروف با سا نيسيسير كيكونوا نقيين ديجا. دابا غنخبيهم بحال هكا. Les fruits par contre il a تقطعوا bien sûr خصهم يتكالوا sur la journée sinon غادي يخسروا surtout هكا النقاص ولا التفاح الفريز شويه يصبر مي انا كنقطعهم دابا حيت دو فاصون بغيت ندير بهم اون سالاد دو فري tout à l'heure باش ناكلوهم.
ندير هاد الشارجه لو طون نكمل من بعد غادي نرجع نوريكم في التالي كيفاش نستف كلشي. دونك فوالا انا كملت الخضيره ديالي كلها. دونك انا عندي لي شو بروكسل. لي شو بروكسل غير كتغسلو مزيان، كنقسموهم على جوج، كنحيد داك القشره من على برا بحال كي كنديرو مع المكور. هنا عندي المعدنوس غسلته ونشفتو في هذيك ديال الخس ودرتلو كما قلت لكم هكا البابي من تحت باش يغسل به. هنا عندي الخيار، الوغ خليت وحده صحيحه وحده قطعتها كدويورات. هادي الا بغيت ندير لها ان جو ولا الا بغيت بحال دابا نقطعها سور بلاص في لا سالاد. وهادي قلت باش نبدا نديروها مع مليحه ولا بحال دابا مع مايونيز فيت ميزون صحيه وناكلو كوم سناك صحي. هادو لي فريز اللي قطعنا قبيله. هنا عندي لي طوماط سوريز، هنا البازيليك ولي بيبي ايبينار ديجا مغسولين. هنا البروكولي غسلتو حتى هو مع البابي. ميم شوز مع الشوفلور حتى هو غسلتو وشفتو درت معاه بابي باش يابسوربي ليكسي ديال الماء. والشوفلور فيه بزاف ديال الفوائد، انا جو لادور وكيجبر الله ان ما بحال ما معطيلوش حقه بزاف. كيمكن نديرو به تيلمون دو شوز. حنا في المغرب كنديرو به الاكثريه طاجين ولا بغينا نديرو في سالاد. كيعجبني بزاف الطاجين ديال الشوفلور، ولكن دابا ملي بديت كيتو اكتشفت ان كاين بزاف ديال استعمالات الشوفلور كيمكننا نعوضو به حتى الروز ولا البطاطا. الا بغيتوني نوريكم دي غوسيت بالشوفلور وليت كنستهلكو بزاف. وهنايا مكور واخا كان باقي لي غير شويه وكنقوم نقطعو باش يجيني ساهل نلوحو في اون سالاد رابيدمون. وهنا الخس اللي كان ديجا عندي مغسول وحطيته هنا مع لي سويتو وشفتو صافي هادشي اللي كاين. اي فوالا كلشي مسيتف. وهنا تحت دونك كوم فو فوايي حيدت كاريمون داك المجوره اللي كيكونوا هنايا باسكو بور موا بغيت يخسروا من الدار وكيبقى يعمروا بالماء وبالحق ما كيعجبونيش. دونك فوالا استفت هنايا هادشي ديال لا سالاد. وهنا خضيره كلشي قريب كلشي ساهل. هنايا عندي لافوكا والحامض اللور بيان سور حيت مكليش دابا نقطعو ونغسلهم سينو غادي يخسروا. بيان سور فو نيت با اوبليجي تستعملوا بحال هاد الخناشي هادو، هما ساهلين كتلقاوهم فاسيلمون في لي غروند سورفاس، كاين في الاحجام بحال هكا صغار ولا كبار. ولكن الا كانوا عندكم بحال دابا بزاف ديال الحكاك، انا غير ما كفاونيش عمروا لي كلهم. الا كانوا عندكم بزاف ديال الحكاك سي اونكور ميو انكم ديروا فيهم، سورتو الا كانوا ديال الدجاج. كنصحكم بزاف انكم تبداو تخدموا حكاك ديال الدجاج وتبعدوا على البلاستيك او ماكسيموم. مي سينو التخنيشات بحال هكا كيخدموا مزيان، سورتو انهم غير يوتيليزابل. الا بحال دابا متوسخوا لكمش يمكن لكم تعاودوا تخدموهم في حاجه اخرى. فوالا دونك دابا غنتغدى شونجمون بلان. غادي ندير لا سالاد وهذا، ولكن دابا فينالمون غنتغدى غير بوحدي. دونك هذا واحد الخبيز كيتو كلاود بريد اللي صوبتو البارح. غادي ندير به بحال همبرغر بهاد لي باتي ديال الدجاج فاسيل. غادي نديروهم هادو في المقله وهذا غادي نسخنو شويه في الفران وغادي نديرو مع شويه ديال الخس بحال همبرغر. دونك لا سالاد غادي نديرها التليل، ولكن غادي نوريكم كيفاش غنصوبو وكيفاش غنصوب لا صوص بيستو. دونك هذه هي غداتي، درت مون تشيكن برجر. الوغ هاد الخبيزات ساهلين بزاف فريمون كيوجدوا تري رابيدمون غير بدوز انغريديون. راني كنت حطيت لا ريسيت ديالهم في لي ستوري ديالي، كنخليهم على اون. دونك الا بغيتيو تمشيو تشوفوهم كيفاش كنصوبهم، الا بغيتيو كاريمون ندير لكم اون فيديو. البارح سي لا بروميير فوا اللي كنجربهم، جو بونس لا بروشين فوا غنديرهم شويه طالعين اكثر هكا جاو رقيقين. ولكن حتى هكا بدات بزاف تيجي خفيف بزاف. وزدت عليه شويه ديال لافوكا حيت كيعجبني لافوكا، وحيت فيه بزاف ديال لي ديال الفوائد لينا وبزاف ديال لي ليبيد ولا الدهنيات اللي هما ضروريين للجسم ديالنا. وصافي كنت غادي ندير جوج مي فينالمون درت غير واحد باش نقد نتعشى بيه. بغيت غير نوريكم رابيدمون بحال دابا الا قطعتيو هكا نص ديال افوكا، لو ميور موين باش تحافظوا عليها باش ما تبقاش تكحل وما تبقاش تخمج هو بحال دابا ديرو هكا حكيك، ديرو فيه الماء بارد الماء عادي ديال الغوبيني، تحطوا لافوكا ديالكم بحال هكا صافي وتشدوا عليها، ما ديروها لا في الماء ليمونطير لا والو، شدوا عليها وديروها في الثلاجه وهكا كتبقى بحال كيحبس الوقت عندهم، ما كتبقاش كاع تخسر، ما كتبقاش كاع تخمج، واخا تبقاكم حتى اون سيمين تجبدوها تلقاوها مازال خضراء ومزيانه ما خسراتش. ميم شوز حتى مع خيزو باغ اكزومبل كيمكن لكم تقطعوه وديروا بحال دابا قريعه بحال هكا تعمروها بالماء وتحطوا فيها خيزو وكيصبر بزاف، كيبقى فخي وكيبقى مقرمش. دونك تغديت ارتحيت شويه ودابا غادي نوريكم
واحد لا روسيت ولا واحد لا سالاد اللي هي سهله بزاف كتجي لذيذه بزاف فريمون زوينه غادي تعجبكم حتى الا جاو عندكم ناس يمكن لكم تصوبوها كتجي فريمون زوينه. وغادي نديروها بلا صوص بيستو اللي غادي نصوبوها حتى هي حيت بون يمكن لكم تشريو لا صوص بيستو واجده كاينه بارطو في زيبر مارشي ولا في الحوانت، ولكن الا لقيتيو لي زانغريديون فريمون فيها بزاف ديال المقادير اللي هما خايبين لكم، فيها الزيوت اللي هي خايبه، فيها السكر، الوغ كو فريمون هي سهله بزاف وغادي تحتاجوا غير فيها شويه المقادير. دونك من الافضل انكم تصوبوها في الدار باش تكون لا سالاد كلها صحيه. اللي غنحتاج في هاد لا سالاد بيان سور الخس وشويه ديال لي بيبي ايبينار لي جون بوس ديبينار، الطون، ومن الافضل سوا ديروا الطون ديال الماء، ولكن حيت جو سي انا كاين بزاف ديال الناس اللي ما كيبغيوش الطون الماء، كاين الطون ديال لويل دوليف بحال هذا اللي عندي هنايا. كندير انا هذا جولي ديال لويل دوليف، دونك سوا بلويل دوليف سوا ديال الماء باش يكون صحي اكثر. وهنايا عندي لي طوماط سوريز، انا كيعجبوني هكا باللوينات وبلي فورم، ولكن يمكن لكم ديروا غير لون واحد ولا اون سول فورم، يمكن لكم ديروا حتى مطيشه العاديه، المهم نتوما اللي عندكم يمكن لكم ديروه. وعندي كورنيشون، هنا عندي جوج شكال حيت هذا اكتشفت انه فيه زايدين فيه السكر، دونك انا كندير لراسي هذا. وهذه لا بول دو موتزاريلا اللي وريتكم قبيله، فريمون سي سامبل. المهم بعد يمكن لكم تزيدوا نتوما اللي بغيتيو، يمكن لكم تزيدوا لافوكا، يمكن لكم تزيدوا المايس، يمكن لكم تزيدوا اللوبيا اللي بغيتيو. دونك جو في كومونسي ا اسامبلي. دونك انا بديت حطيت الخس ديالي، يمكن لكم تقطعوه صغير مي انا كيعجبني نحطو كبير. وهاد لي جون بوس ديبينار ولا لي بيبي ايبينار حتى هما بغيتو تقطعوهم صغار. ومن بعد غادي نحط لي طوماط سوريز في الجناب سورتو، ما نحطش الوسط حيت الوسط غادي نحط الفرomاج لا بول دو موتزاريلا. يمكن لكم ديروا حتى الخيار الا بغيتيو ولا باش تعمروا لافوكا. alors غندير لا مواتي فيها هاد الكورنيشون لا مواتي فيها الكورنيشون الاخر. هاد الكورنيشون اللي قلت لكم كيجي فيه السكر، وهذا اللي كيكون كبير ومقطع طويل. دونك الا كنتيو باغيين تيفيتيو السكر او ماكسيموم بداو تنتبهوا لي زانغريديون. دابا غادي نحط لا بول دو موتزاريلا ديالي. هاد المره جاتني صغيره بتاتر غلطت في لا مارك، ماشي هي دائما تناخذ، ولكن ماشي مشكل. دابا غادي ندير الثوم. وغنزيد من الفوغير بوغ المناظر باش يكون شويه ديال شي حاجه كروستيون. غنزيد هاد الزريعات، هاد لي غرين دو تورنسول. دونك فوالا هادي هي لا سالاد ديالنا. ودابا غادي نصوبوا لها لا صوص اللي غتمشي معاها اللي هي لا صوص بيستو، كتجي فريمون زوينه بزاف. دونك لا صوص بيستو غنصوبها في هاد لو روبو. فو نيت با اوبليجي يكون عندكم هاد لو روبو كبير، انا ما كرهتش يكون عندي شويه صغر من هكا، مي يمكن لكم تخدموا بحال دابا 1 2 3، ولا يمكن لكم تخدموا غير هادوك الصغيورين اللي كيتستعملوا باش يطحنوا الربيع. المهم اي حاجه عندكم حتى مونيكس عادي بلندر عادي يمكن لكم تخدموه. دونك اللي غادي نحتاجو في لاصوص بيستو اول حاجه بيان سور البازيليك، وغنحتاج المعدنوس. حاولوا نديروا قد البازيليك قد المعدنوس، وإلا ما لقيتوش بازيليك راه يمكن لكم ديروها كلها بالمعدنوس، ما كاينش مشكل. غنزيد 2 ضروسه ديال الثومه، غنزيد شويه ديال بارميزان رابي، كتجي فريمون داك لا سافور ايطاليان، كيجي فريمون زوين بزاف. غادي ندير شويه ديال الكركاع، ولا يمكن لكم ديروا اللوز، ولا هو اوريجينالمون كيدار مع لي غرين دو بان تاع اللي سميتهم الصنوبر، ولكن الا ما لقيتوش يمكن لكم ديروا اللوز ولا هكا الكركاع. غادي نديروا لو زيست ديال ان دومي سيترون ولو جو ديالو. الا ما كانش كيعجبكم لو زيست ديال السيترون سي با غاف، حتى انا ما كيعجبنيش، ولكن ما كيجيش باين في هاد لاصوص حيت ابري كيتطحن مزيان، غير كيزيد ان بو دو فريشور. غادي ندير الصفايه باش ما يهبطليش العظم.
بيان سور الابزار والملحه، ولكن ما نكثروش من الملحه بزاف حيت ديجا البارميزان عندنا مالح، دونك ما خصهاش نديرو بزاف الملح. حقا انا عمري ما كنعبر الابزار والملحه، ديما كنديرها عيني ميزاني. ودابا غادي نديرو الزيت البلديه، غادي نديرو انفيرون 4 كاس. دونك انا عندي هنايا لي ميجور، ها هو 1 كار، و ابري يمكن نزيدو الا بغينا تكون جاريه شويه اكثر. فوالا 1 كار فيها تقريبا 60 مليلتر. غادي نطحنو. الا تجمع لكم هكا في الجناب سي با غاف، غير هبطوه. دونك انا بان لي غنزيد شويه اكثر ديال الزيت. من الريحه ديجا عرفتي زوينه ديال لاصوص. غادي ندوق غير باش نعرف واش خصني نزيد الملحه ولا السيترون. شويه المليحه اون بارميزان مزيان. انا غادي نزيد مليحه وغنزيد حتى شويه ديال السيترون. يمكن لكم تزيدوا الخل الا بغيتيو، يمكن حتى هو نزيدو. كيعجبني انا لاصوص تكون شويه اسيد. بارفي. دونك هكا كتجي لا سالاد ديالنا، كتجي زوينه ولذيذه بزاف، و الا دون امباكت. واخا زعما ساهله ما فيهاش شي حاجه اللي صعيبه، واخا هكاك كيمكن لكم تحطوها للناس. فريمون كتجي لذيذه. ولا صوص بيستو حتى هي كتجي زوينه بزاف. ضروري تجربوها وخليو لي كومونتير ديالكم لتحت. وبيان سور يمكن لكم تاجوستيو بحال دابا الا بغيتوها تجي خفيفه اكثر زيدوا شويه اكثر الزيت. يمكن لكم تاجوستيو الملحه ولا الحامض ولا الخل على حسب نتوما شنو كيعجبكم. بيان سور يمكن لكم تزيدوا فيها اللي بغيتي، يمكن لكم تزيدوا لافوكا، يمكن لكم تزيدوا جو سي با الخيار، اي حاجه بغيتيو. طوماط سيشي تجي زوينه بزاف مع لاصوص بيستو موتزاريلا. دونك فوالا المهم الا جربتيوها قولوها لي. دابا اون اتوندون كيما قلت لكم هادي غادي نحطها للعشاء، يمكن نزيد معاها كفته ولا سوسيس ولا ستيك ولا شي حاجه. اون اتوندون غادي جو في افوار ان بوتي سناك. غادي ناكل هاد لي بتي كوكيز بالقرفه لي صوبت. عندي لا ريسيت ديالهم في انستغرام الا بغيتو تمشيو تشوفوهم. فريمون كيجيو لذاذ بزاف، سا شونج من لي كوكيز او شوكولا. و سواء كنتيو كيتو ولا لا جو سوي سور انا غادي يعجبوكم. وغادي ناخذهم مع حليب، جادور لي كوكيز مع الحليب وصافي. كنظن ان غادي نسالي لا فيديو هنايا. جيسبر ان تكون عجبتكم هاد لا فيديو، هي مبدله على داكشي اللي مولفه كندير. الا عجبتكم ديروا لي ان جيم وابونيفو لتحت سي فون ليت با انكور. ما تنساوش عفاكم لا كلوش بركوا عليها باش يجيوكم لي نوتيفيكاسيون باش ندير لا بروشين فيديو. وعفاكم تبعوني في انستغرام، كندير بزاف ديال لي ريسيت، نصائح، موتيفاسيون. فريمون جو بوست بزاف في انستغرام شي حوايج ما كنديرهمش هنايا في يوتيوب، سورتو لي ريسيت. نتمنى نشوفكم في لا بروشين فيديو. خليتكم في راحه الله.